هاي شظاياهم، هاي صوبونا، هاي شظاياهم. صورونا بعمر. باوع يا عادل عبد المهدي، هذا جيشك يرمي علينا. تعال تعال تعال. رموا علي وصوبوني. يا حكومة عبد المهدي، هذا شهيد، هذا شهيد تونا زفينا، شهيد والله شهيد، شهيد هذا تونا زفينا وين الصوابيت، هذا شهيد تونا زفينا. هاي رسالة من عبد المهدي، ثارون ثارون.